اريد انشرها على اليوتيوب والله عليك. متصدق؟ تعال خلي نشوف الفيديو بالاول. تعال. غير انت ترى بس تقول لي بس يخلص عاد تقول لي ابقى يا بابا بس تعال يلا تعال يا امي تعال. انت قاعد تشوفوني. لا باقي لا تبقى اياه بعد. ابقى هنا. ليش؟ امشي خلينا نشوف. والله هذا مالك بايسكل. يلا انزل خلينا نشوف. والله اليوم لا ما ينشر والله ازعلك. لا ما ينشر. ما غير ما ننشره. ها؟ ما ننشره. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا هذا أنا وعباس. شوفوا يا شباب ترى هذا أنا حسابي، لا تخافون. تليفون أمي هذا أنا. أرقص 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 أرقص. وإذا مو تقولون ما توجي ترى إحنا يم بيتنا، وإنه هو جاي يم بيتنا وهو طيس التليفون حتى يمنع. شباب اشتركوا بالقناة وحطونا like. تقدرون توصلون 50 like ترى. 50 like؟ 50,000 like. 50,000 like ترى والله نلعب بعد ولا مقطع نسوي لكم، عرفتوا؟ زين الحين نشبوا وخلونا like. يلا تعال اطلع من بيتنا، تعال اطلع. عيسى تعال، عيسى تعال تعال تعال. هلا بالقلب، هلا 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 هلا. ادخل. هلا عباس. ترى شباب هاي مو قناتي، قناة عباس. قناة يلا عباس وينك؟ عباس شباب ترى النوم ضعيف. هلا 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 هلا. مزة يا ولد، مزة مزة تسمى مزة. هذا بس لازم اصور، لازم اعمل. اقول لك ام ال 24 هنا، ام ال 24 ثاني. ايه بس هنا تنباع ابو 25. تعال تعال والله زعلك، تعال. شباب اوفا اوفا اوفا. الله عليك اوفا، بس تعال شوف شلون محترف. بس شلون نوصل لذيك المنطقة؟ شي يوصلنا، شي يجربنا. شباب مو كني حسون؟ لكن نزين شنو هذا يشكل؟ هذا يشكل، هذا سوي له هيجي. شكل، لا سوي له هيجي ترى ما يمشي. تنزلني شباب. انت هاي مو منطقة؟ وخير. لا أنا مو من المنطقة. أنا مو من المنطقة. الجو ما بيها بيوت. مو جوك؟ مو جوك؟ لك شوف المظلة مزة. شنو مزة؟ شوف المظلة يكون بيون. لوك بعدنا منازل. شو بسرعة لقيت الأم. تعرفه؟ تعرفه؟ ها؟ هذا باسكلك؟ اي باسكل هذا. معاه شوية ما تروح، هاي ما تروح. ايه هاي ما تروح. Form up on me. بس شوف شلون. هذا لعب بس شوفك ما عادي. ها؟ حتى لو مو شوفك عادي. ليش؟ عادي. هتبيك الكتاكيت. صارت 24. خرب بوت. بوقتك موبايل يعني. اليوم كم بوت قتلت؟ تقريبا 6. خرب. قتلت لك 6 بوتات. مو 6. من هو؟ جبت وبدلت اللي ورا اللي ورا ما بدلت. راح اموت. خرابيك. شوف وقعني. اقول شو قاعد من وحده. راح اضحك. شباب ترى الموبايل يعلق. بس انشرها على اليوتيوب. انشرها نسوي فيديو ثاني. هذا الفيديو قندرة. انشرها انشرها انشرها. مو دانك كأني bot. صدق انت صدق انت bot. هو حق هذا الله مو bot، بس هو غير مبالغ عليه. شلون راح اقتله؟ ليش طلعت؟ شلون من تنشر؟